هاي يا جماعة، معاكم هالة بركات مصممة ديكور فنادق وحفلات واعياد ميلاد. النهارده برضو فكرتنا للهالوين. انا وعدتكم ان الاسبوع ده كله هنشتغل هالوين كتير. اطفالك ممكن يعملوا دي بنفسهم، هتجيبي لهم ماركر وتجيبي لهم بالونه وعلى دورين بس هيعملوها سهله، هم هيعرفوا يعملوها، هيرسموا على البالونه جميله وسهله وشيك وتحفه، هيجيبوها ويلعبوا بيها ويرسموا عليها. ما تنسيش ان انا كمان بعمل ديكور رومانسي وديكور فنادق واعياد ميلاد وبيبي شاور، واعملي اشتراك للقناه ولايك للفيديو. يلا نبتدي مع بعض.